في هذا الفيديو، من بعد ما شفنا في الفيديو اللي داز واحد ال programme اللي كيعتمد على la méthode séquentielle باش نلقاو ونسوبريميو واحد l'élément من واحد ال tableau trié، في هذا la vidéo غادي نعتمدوا على la méthode dichotomique باش نلقاو ونسوبريميو هاد l'élément. Alors l'objectif باين و clair، donc l'utilisateur خصو يدخل واحد الطابلو، خصو يدخل aussi ولا يشوازي واحد l'élément، ومن بعد donc la fonction اللي غادي نكتبو خصها تسوبريمي هاد l'élément اللي هو 5 من الطابلو وتافيشي لينا ال tableau après la suppression، بالاعتماد toujours على la méthode dichotomique. Alors باش نعطيكم les étapes والمراحل ديال هاد ال programme اللي غادي نكتبو، نفترض ان la taille ديال الطابلو ديالنا هي 6، هادو هما les éléments ديال الطابلو ديالنا. نفترض انه بغينا نسوبريميو ولا l'utilisateur بغا يسوبريمي 5، donc اشنو خصني ندير باش تسوبريمي 5 بالاعتماد على la recherche dichotomique؟ Alors باش نذكركم، la recherche dichotomique كتشد طابلو، كتقسمو وكتمشي لل milieu وكتقارنو مع داك l'élément علاش كنقلبو. هذه هي الطريقه. و bien sûr ال tableau خصو يكون trié، حيت الا كان داك l'élément فاش نقارنوه مع ال milieu، ال milieu كبر منه ولا صغر منه، غادي نبدلو البلاصه، واش نمشيو النص الاول ديال الطابلو، النص الثاني ديال ال tableau. Alors هنا شنو غنديرو؟ Donc هاد الحويجات غنديرهم بال boucle while. غادي نقسمو ال tableau ل deux bien sûr parties، وفي chaque itération، يعني في chaque اعاده ديال la boucle while، اشنو غادي نشوفو؟ غادي نشوفو واش ال milieu كاين في x. Alors الا كان هاد la condition صحيح، alors ان ال position ديال داك l'élément بغينا نسوبريميو لقيناها وغادي نحبسو، sinon كنبدلو donc البلاصة فين كنقلبو، يا كنقلبو في la partie الاولى ديال الطابلو ولا la partie الثانية ديال الطابلو، على حساب واش x كبر من donc ال milieu ولا صغر منه. Donc الا كان كبر من ال milieu، donc automatiquement غادي نمشي الفوق، غادي نقلب في ال deuxième partie ديال ال tableau، sinon غادي نقلب في la première partie ديال الطابلو، بالاعتماد على ال changement ديال هاد les indices. Donc هادشي راه كنا شرحناه بزاف د المرات في l'algorithme de recherche séquentielle، ممكن ترجعوا لل cours او les exercices اللي فاتوا باش تفهموا comment faire. Alors نفترض ان ال position ديال داك l'élément بغينا نسوبريميو هي -1. كنذكركم علاش كنديروا -1، حيت الا ما لقيناش كتبقى ال position toujours هي -1 و automatiquement كنقولوا هنا داك l'élément راه ما لقيناش، sinon الا تشونجات غادي نلقاو هنا ال position ديالو. Alors غادي نبداو. Donc هنا هذه الطريقة كيفاش كنحددوا donc الاول، l'indice الاول و l'indice الاخير، donc هو اول élément واخر élément، وكنشدو 5 زائد 0 هي 5 على 2 هي 2.5، donc غادي نحتفظو la partie entière وغادي يعطينا ال milieu هو 2. Alors اشنو غادي نديرو؟ غادي نشوف واش T ديال في هاد الحالة 2، donc T 2 شحال فيها؟ فيها 5، كتساوي x. شحال x عندنا؟ هو 5، oui. Alors بلا ما ندوز لهنا، donc déjà لقيت donc l'élément ديالي، donc كنحبسو هنا وكنقولوا ان l'élément كاين عندنا في donc l'indice 2، donc اللي غادي يولي هنا. وبالتالي شنو غادي نديرو؟ غنديرو واحد la boucle كيمشي من هنا بالضبط، نمشي من هنا حتى لهنا، OK، في هذه المرحلة الرابعه. ومن بعد كنشدو هذا كنديرو هنا، كنشدو هذا كنديرو هنا، كنشدو هذا كنديرو هنا، donc بهاد الطريقة هادي، voilà، بهاد l'instruction، voilà، 8 وفي الاخير 9. من بعد اخر donc حاجة كنقص la taille ديال ال tableau، donc ما غاديش تبقى عندنا 6، تولي عندنا فقط في هذه الحالة donc 5، donc 5 ديال les cases من 0 حتى 4، وكان افيشيو الطابلو ديالنا مورا la suppression. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ل Code Blocks وغادي نطبق هاد la méthode اللي شفت. Alors باش نسهلوا الامور، donc هنا درت la taille هي 6، donc هادو هما الطابلو فيه 6 ديال les éléments، كتبدلوا هادشي. Donc نفترض انا بغينا نسوبريميو l'élément 7، donc في الاول كنافيشيو الطابلو ديالنا، OK، donc هادو هما les éléments من 1 حتى ل 9، donc pas de problème. دابا غادي نمشيو نديرو la méthode اللي كدير لنا la suppression ديال l'élément ديالنا. Alors غادي نسموها sup في هذه الحالة dichotomique. Alors la fonction غتاخذ اربعة ديال les paramètres. ال paramètre الاول bien sûr هو T، ال paramètre الثاني هو x اللي بغينا نسوبريميو، ال paramètre الثالث هو l'indice ديال اول case في الطابلو هو 0، وال paramètre الرابع هو la taille -1، او لا بتعبير اخر l'indice ديال اخر case في الطابلو. دابا غادي نمشيو نديرو la définition ديال la fonction ديالنا. Donc la fonction ما ترجع حتى شي حاجه. Donc دائما هذا واحد الاقتراح ديال الحل، donc ممكن تحلوا نفس المشكل بالاعتماد على d'autres instructions، OK. Donc هنا T هنا، voilà، donc هذا هو ال tableau. Donc من بعد غادي نديكلاري ولا غندير ال paramètre x، من بعد غندير ال paramètre donc inf اللي كنا شفنا الشرح، واخيرا غادي ندير inf ديال sup، voilà، comme ça. Après اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي لل position غنديكلاريها. Alors pos كتساوي -1 في الاول. OK، وهنا كنخدم. Après غنطبق while، donc الى هاد ال condition كيتحقق دائما اللي هو la base ديال la fonction dichotomique ولا la recherche dichotomique، الا كان مازال ما dépassيناش، donc l'inférieur dépasse supérieur، donc كنحسبو دائما. Donc int ديال milieu، غنعطيو entre deux parenthèses inf plus في هاد الحالة sup، غنقسمو هادشي كامل على جوج point virgule. من بعد غادي ن vérifier واش l'élément كاين في ال milieu، donc t de mil، voilà. الا كان هاد la condition كيساوي x، donc اشنو غادي ندير؟ Directement غادي نقول ان ال position ديال l'élément اللي بغيت كاين في ال milieu، voilà، وغادي نحبس break. Sinon كنكمل وكندير دوك الخطوات اللي كنا كنشوفو في la recherche dichotomique، اننا غادي نشوفو واش t اللي كاين في ال milieu صغر من x. Donc الا كان هاد ال condition تحقق، غادي نبدل inférieur، غادي تولي هي mil plus واحد، يعني اننا غادي نقلبو في la partie الثانية ديال ال tableau. Sinon غادي نقلبو في la partie الاولى ديال ال tableau. Donc هنا غادي نديرو sup، غادي نعطيوه mil في هاد الحالة ناقص واحد، comme ça، voilà. Donc فاش غادي يسالي هاد la boucle، غادي يلقى bien sûr ال position. Alors هنا غنديرو d'abord واحد la condition if هذاك la position كتخالف ناقص واحد، يعني اننا لقينا داك ال position ديال داك l'élément اللي بغينا ن supprimer. هنا في هذه الحالة غادي نديرو ال décalage اللي كنا شفنا في الشرح، يعني اننا غادي نبداو من i. Donc هنا ممكن نديرو واحد déclaration، هنا نديرو i virgule، voilà. Alors هنا نديرو i égale من position حتى ال i strictement inférieur la taille ناقص واحد. هنا il faut faire attention، خصنا la taille بعدا. كيفاش غادي نلقاو la taille؟ هنا عندنا واحد l'erreur، donc int sup. Alors la taille في الاول شنو هي؟ هي هاد، donc هاد sup زائد واحد. Donc هنا غن déclarer يو la taille ديال ال tableau initial. Donc il faut faire attention حيت خصنا récupérer يو هنا، ماشي حتى يدوز هاد while، juste après la réception ديال les paramètres. Donc la taille هي اش؟ هي sup plus واحد، voilà. Donc هذه هي la taille ديال الطابلو ديالنا. Alors هنا شنو غادي ندير؟ Donc هنا for حتى la taille strictement inférieure من taille ناقص واحد. Après donc باش يبقى لنا اخر case، donc حيت هي اللي غادي ignorer يو. Donc هنا ممكن ترجعوا للشرح باش تعرفوا علاش. Après i plus plus، voilà. Donc هنا اشنو درت؟ Donc درت هاد les étapes. من بعد tout simplement غندير ال décalage ديالنا بهاد الطريقه: t de i égale في هاد الحالة t de i plus واحد، voilà. وهنا la taille غادي نقصها بواحد، donc la taille ديال الطابلو ديالنا ناقص ناقص، voilà. حنا سالينا هاد البلاصة هادي، ومن بعد هنا juste هنا après la fin، donc نديرو l'affichage ديال les éléments après ديال الطابلو ديالنا après la suppression، tableau après la suppression. Donc هنا ممكن نمشيو من zéro حتى la taille. Donc on va vérifier واش هاد la méthode ديالنا خدامه ولا لا. Alors هنا خصنا واحد ال retour à la ligne. Alors غادي ن exécuter يو، voilà. Donc هنا كما كتشوفوا سبعة ما بقاتش. Donc غادي ن tester يو بواحد. Donc هنا غنديرو في x واحد وغادي نشوفو. OK، واحد مشى. Donc غادي ن tester يو بتسعود. Donc دائما حاولوا tester يو باش تعرفوا واش ال programme ديالكم خدام ولا لا. Donc مزيان. Donc غادي ندير دابا واحد l'élément ما كاينش في الطابلو، بحال مثلا 12، voilà. خصو ما يطرا حتى شي حاجه، voilà، ما طرا حتى شي حاجه. Donc كما كتشوفوا، كما شفنا في الفيديو اللي داز، درنا la recherche et bien sûr la suppression ديال واحد l'élément من واحد الطابلو بالاعتماد على la méthode séquentielle. في هاد la vidéo درنا la même chose ولكن بالاعتماد على la recherche dichotomique. الا عندكم bien sûr طرق اخرى بالاعتماد على la recherche dichotomique ولا كتبتوا هاد la fonction بطريقة اخرى، ممكن ت partager يو les réponses ديالكم في la section des commentaires ديال هاد la vidéo.